انا لولا حسين ميت من زمان، ولا اظل عايش لهاي الساعة، ولا ذكر عندي ولا اسم عندي بمكان، ولا منابر عالية وسماعة. لأني أحب كل الناس. أنا هاي الوادم على اختلاف طبقاتها وآرائها وأحزابها ودياناتها ومذاهبها، أحبها كلها. لما أقول زينب اجت للحسين طلعت من المخيم، أني يقع في فكر زينب هي هاي، أشوفها بعيني، يعني زينب شلون تقوم وتقع بذاك الوادي. طلعت الولينة ودورته ومذبوح بالحومة لقيته. توجع زينب، بس مو كل واحد. هذا الخطيب الصغيرون يشرب بصل، أنا تحت أقدام خدام.